وفي بيان حقيقة العطاس بين الإسلام والجاهلية قال ابن القيم رحمه الله كما في كتابه مفتاح دار السعادة: إنما أمر العاطس بالتحميد عند العطاس لأن الجاهلية كانوا يعتقدون فيه أنه داء، ويكره أحدهم أن يعطس ويود أنه لم يصدر منه لما في ذلك من الشؤم، وكان العاطس يحبس نفسه عند العطاس ويمتنع من ذلك جهده من اعتقاد جهالهم فيه، ولذلك والله أعلم بنوا لفظه على بناء الأدواء كالزكام والسعال والدوار والسهام وغيرها، فأعلموا أنه ليس بداء ولكنه أمر يحبه الله، وهو نعمة منه يستوجب عليها من عبده أن يحمده عليها. وفي الحديث المرفوع: إن الله يحب العطاس ويكره التثاؤب. والعطاس ريح مختنقة تخرج وتفتح السدد من الكبد، وهو دليل خير للمريض مؤذن بانفراج بعض علته. وفي بعض الأمراض يستعمل ما يعطس العليل ويجعل نوعا من العلاج ومعينا عليه، وهذا قدر زائد على ما أحبه الشارع من ذلك، وأمر بحمد الله عليه وبالدعاء لمن صدر منه وحمد الله عليه.